عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد على ال chaîne نتاعنا انكس بيت ام بيت Tunisie. الفيديو الجديد هذايا عملناه لكم spécialement. كان تفرجتوا على الفيديو اللي قبله نتاع الانكس بيت، فسرنا فيه شنو ال validateur نتاع ال compte نتاعك، est-ce que باش تشوف تعرف ال compte نتاعك validé ولا في ال site نتاع الميل بيت ولا que ce soit في الانكس بيت ولا في الميل بيت. وهذه ال chaîne نتاعنا. الشباب، ما تنساوش تابوني خاطر بالرسمي الدعم نتاعكم يهمنا على الاخر. déjà هاكم تشوفوا عندنا فيديوهاتنا عاملين 11000 و 5000 vues و 4000 vues، donc هذوما بالرسمي احنا فخورين بالشيء هذا. الحمد لله عملنا succès كبير. ميل بيت كما تعرفوا زاد هاكم تشوفوا فيها sponsor نتاع الماتشات في تونس، موجود على الماتشات الدربي وماتشات نتاع الترجي والافريقي. الحقيقة site web اللي هو ينجم يكون الثاني بعد زانيكس بيت في تونس. هما زوز كيف كيف، تابعين نفس ال compagnie، تابعين نفس الشركه، اما juste les couleurs يتبدلوا و les agents يتبدلوا اللي يخدموا فيه. وانا ك responsable على تونس في ال région تاع تونس، ال responsable الاول على les deux sites نتاع الميل بيت ولا نيكس بيت، باش نفسر لكم اكثر كيفاش حكاية ال validateur هذا، انه est-ce que باش تعرف ال compte تاعك validé ولا لا، اللي هو بال site هذايا. par exemple انا عندي un compte ميل بيت، هذايا compte ميل بيت نتاعي. انا الحقيقة نعمل ساعات هكا ضربات وكل شيء، donc عندي un compte validé، اموره واضحه. donc تمشي لهنا تحط ال ID نتاع ال compte نتاعك وتشوفوا est-ce que validé ولا. juste انا باش نهز ال ID نتاعي نتاع الميل بيت، voilà، نرمي لهنا ولهنا مش يطلع لي خضرا، voilà، خاطر ال compte نتاعي validé، اموره واضحه. donc نجم ناخذ les bonus نتاع نهار الاثنين ونتاع نهار الاربعاء ونتاع نهار الجمعة وال bonus d'inscription، donc اموري واضحه. وفي تخريج الفلوس وفي تدخيل الفلوس اموري واضحه، ما فما حتى مشكل وما فما حتى problème. donc vaut mieux انه الواحد يكون عنده un compte validé، وحتى كان عندك compte قديم لازمكم تعملوا un compte جديد، وتو نقول لكم كيفاش تعملوا compte جديد validé وتنوريكم توا في ال site. Par exemple مثلا انا مانيش عارف، مش نحط un compte quelconque، معناتها تختار نتاع ID نتاع اللي هو، مش نشوفوا est-ce que validé ولا. Voilà، مش يطلع لي حمراء على خاطرو non validé. Donc في ال cas هذه لازم تمشي تعمل compte جديد باش تعمل un compte validé وتاخذ bonus d'inscription اللي يوصل لهنا، هاكم تشوفوا فيها، يوصل بونيس ل 600 دينار، voilà، وتاخذ بونيس تاع نهار الاثنين ونتاع نهار الاربعاء ونتاع نهار الجمعة. هذوما الكل باش تاخذ كي يبدا عندك un compte validé وما يصيرلوش حتى problème. Donc voilà الشباب، باش نوريكم انا كيفاش باش نعمل انا inscription تاك تاك، معناتها اللي هي بال un clic، معناتها فيسع فيسع. كالعادة نختاروا تونس والدينار tunisien، ولهنا انا باش نحط ال code promo نتاع التوانسة اللي يخليكم بالرسمي شباب ال compte نتاعك validé وتدخل وتخرج كيما تحب، امورك واضحة et sans problème bien sûr. Voilà ال code اللي هو TUN 33 070 باش تنجم تعمل compte validé، ما في حتى problème. Et voilà، نمشي نعمل inscription نتاعنا. Bon، هذه حكاية فارغة نتاع ال robot. Voilà، نعمل هكايا وال création تاع ال compte، هاكا تشوفوا فيهم ال ID وال mot de passe، مش يطلعوا فيسع فيسع. Juste ندخلوا نعملوا les informations personnelles نتاعنا اللي هما حكاية فارغه. هنا لهنا تو مش نفسر لكم كيفاش تنجم تصب في ال compte نتاعك باريحية تامة وكيفاش تنجم تخرج، اموركم واضحه. عندنا لهنا بال D17، هاكم تشوفوا numéro الوسيط اللي هو مش يصب الفلوس. Juste تبعث الفلوس، هاكم déjà فما شباب، فما un petit vidéo لهنا يوريكم كيفاش تنجم تصب في الانكس بيت. Juste تكوبي ال numéro، تحط ال montant اللي مش تبعثه. Bon، لازم قبل تبعث الفلوس للوسيط وبعديك تعمل capture وتحط لهنا ال montant وتحط لهنا numéro D17 نتاعك، ولهنا تحط ال numéro d'autorisation اللي موجود في ال capture. انا تزيد ال capture نتاعك اللي عملتها هيك تحطها لهنا، سهلة على الاخر. اللي هو كيف كيف الشيء هذا يطبق على فلوسي، اللي هو كيف كيف numéro l'agent اللي هو باش تلقاوها لهنا، باش تعمل recherche، تبعث الفلوس وتجي تعمر لهنا ال formulaire، تحط numéro فلوسي نتاعك انت والاسم نتاع واللقب نتاع فلوسي وال référence نتاعو. Donc شباب، راهي سهلة على الاخر و je vous assure، انا ك responsable. بالرسمي لا فما لا قلب ولا فما حتى شيء. انا نحكي معكم من المنبر نتاعي هذا، راهو les agents تاعنا الثقه، خاطر احنا نحاسبوهم بالرسمي. En cas توصل réclamation راهو بالرسمي احنا نحاسبوهم. هكا هذه déjà راكم تشوفوا فيها معناتها l'adresse mail نتاعنا احنا. هذه العباد en cas واحد ما وصلوش فلوس راه مش يجي réclamer، احنا مش نحاسبوا الوسيط معناها في الحكاية هذه. ولهنا الفلوس تمر توصل لك، امورك واضحه، même pas 5 minutes، 10 minutes توصل لك، امورك واضحه. هذه méthode de paiement جديدة عملناها، DD7 Fast، اللي هي زاد كيف كيف تبعث الفلوس. مثلا مش تصب 25 دينار، باش تحلك لهنا هايك formulaire، هايك مش تجيكم ال numéro الوسيط اللي مش تبعث له ال 25 دينار وال 25. انا حطيت ال montant 25، ولهنا تحط transaction ID وبعدين تعمل confirmer. لهنا الشباب هاوك ها نوريكم فما petite vidéo يوريك كيفاش، donc vous inquiétez pas، الحكاية سهلة على الاخر. Bon، باش نرجع انا لل site، باش نقول لكم الحكاية سهلة على الاخر، مش تطلب منكم برشا وقت في ال dépôt. هاكم تشوفوا فيها، هذه ال DD7 وهذه ال Fast DD7 وهذه فلوسي. زاد عندنا ال MyBiat نجموا نصبوا منها، وعندنا اللي يصبوا بال Binance ولا بال Neteller ولا بال Skrill ولا بال Binance Pay. هذم كلهم موجودين عندنا في ال Melbet. وزاد عندنا الوسيط نتاعنا TN Pay، هذايا وسيط موجود على الواتساب، انك تنجم تحكي معاه بالتونسي، ت contacter، يعطيك هو ال numéro DD7 ويعطيك numéro فلوس نتاعو هو باش تنجم تصب عليه على ال compte Melbet نتاعك. و même pas راهو الحكاية كل شباب، نعاود لكم، راهي même pas 5 minutes، 10 minutes توصل لك فلوسك، امورك واضحه. وكما قلت لكم ما تنساوش ال validation، باش تعرف ال compte نتاعك validé ولا. لهنا تجي هايكا في ال Melbet، قيد ال ID نتاعك. اذا كان ال ID نتاعك مريقل راهو تعمل copier coller لهنا وتخرج لك، باش تخرج لك غلط خضراء، راهو donc ال compte نتاعك validé، اموره واضحه. Sinon راهي تخرج لك حمراء، راهو لازم تعمل création d'un autre compte، même حتى من غير numéro téléphone، donc ça pose pas un problème. جوكم باهي على الاخر. وفي ال retrait لهنا زاد كيف كيف، فما ال retrait اللي هو بال DD7 وبالفلوس، juste توا ماهمش ظاهرين على خاطر قابلين الحقيقة. هاكم كل شيء موجود، هاكم les modes de paiement تاع ال crypto-monnaie كل موجودين عندنا، وبال Neteller وبال MyBiat، والحقيقة الأمور الكل واضحة على الآخر. إن شاء الله شباب نكون ما قصرتش معاكم في الفيديو هذايا. ما تنساش باش تعملوا لنا j'aime و partage على ال chaîne YouTube نتاعنا، هكا تلقاها على اليوتيوب، هكا عندنا les vidéos نتاعنا على اليوتيوب. تنساوش ال partage وال j'aime باش تدعمونا شباب. والحقيقة انا ك responsable je fais beaucoup beaucoup d'efforts باش اني نوصل المعلومة، باش اني خاطر برشا عباد يوصلوا les réclamations من عندهم، نحاول نحل المشكلة هذه معاهم هما. ان شاء الله كل شيء يتعدى مريقل شباب. حاسيلو هاي نهاركم ان شاء الله طيب وبسلامة.